سلام فتواتم خورات ناي سمرة شوت خطتلتنا هميت صنحو لو من هم تلتلمده او ظهور خنات اتلتو كره حدش دينا تحضر قريان يوم نتشان حدش تو لو لايك شير سبسكرايب غاري ترسو فيديو لكل تسبب انتك باطح لايك غار جمرو منقست إرترا لبو غفيتو سلس تعزبو إز السعب بالسرات كانك قالحو فقيدو لنا يركب رجت سلام نمتقواس تدالو تاودي أفلا ما ينقلو صمدونا بولو إنه بوغن هاقريز فنو بالسرات هذا كلهم اكتيفيستات تقراي نسلام كلتي وزبتات تكم سرح نغد سرحو منقست إرترا زخل كلا يكون نمو أبزلوهم مساعات كتاتون كتوتون تخوليهم إلكم يركب كلته اتي عبينا حقوس نبعت زسعبن نستغل كالت شراب رهان نبانا زغيرن بالسراتي دما انه سوزي من استيرفرا جست حقزنا الله ناي سلام كوريدور نخفتر بدنبي يجيبون منجست إرفاق قبرلنا له لبل امنتي زي زخبر كاوت حزب تقراي لومي رديئتا يعتون امو تتسبب زبل اقول تسفى بتميت تحلف تنفاس ساي كتهلون يامو لكع كم حزب السودان زلاتنا قراس كتشا مقلنا روح كندحن دلواتي نامو إرترا قزا خوميا دحر دقيم بتميت تحلف تنفاس تقراواي كتهلون يا 360 ديجري تعصو تقرايون اي كتهلون يا إلكم الله تقراواي كم زرعي تتأف مسكر زي اللي بعلم مسكر كوينام تزاربلو تقراواي من انت تتأف كل من انت تشوفه بحماق حمان كانسر تقراواي ناهز بإثيوبيا كانسر يهو كانسر مالت تحكيم زي حوي حزب تقرايس حزب إثيوبيا تحكيم زي حوي حمام يلم بتصلق حمام مالتي بتزي حكم قصيلم بتي حماق اراوي زب قطري مالت انسساتات بقطر زبلع دفار سبات بقطر زبلع دفار كل تصلعو زب قطري لم من انتان كل حزبي أفت قوني جنسايدر كوينو كتشفنا بولا عيلمو حزب تقراي كم حزبي ليبا كاب أورومو سر كاب أمحارة سر كاب سومالي سر كاب دوبو حزبوج سر ليبا تبهي إذا كل الله عيلم كانت كم زولا قريت هذا اللون عدتات انتهالوون على علم كم حزبي كتأثر والسينم تنقصايسم كم تزرعهم مالت كم تزرعهم ولا تقتلوا من سيتقتلوا حبيه تقتلوا بتخريستيانات فريسهم مسجدات كم نقاش زبالة فريسو توقعوا عاقش تقتلوا مسالتات نعكم يتفقوا نبزي كبابي بزح منسي تقتلوا عبد برا أبايز تقتل منسي سقيلا ما خل ميدا انتي موتن هالو سب ناب حوين ناب قاصلو نهزب تقراي كتفقوا ملو بملو وسينا مين قاس قاصل هيرا مين قاس قاصل لو حزي بعلم زمسكروا تقراوايس عبر اسمريت كنبر زيولو جهنم يلمو جهنم ناب جهنم يخذ له سب كوينم كنورو خنفقد له ما يجباني لم سم العسى سلازمكم افت محبراو مديا سلتقاتلو تقراوايس يصرحو حاولتي زي صحافه مصحف زي تقبرلو مقابر عصمتو كم زي نبرخ قاصل له مالتاي مالتي بهيوت زنبر تقراوا يلن بهيوت كنبر زخيل تقراوا يلن مخنياتو عصمكا فحيرم نقاصلو زولو زصرح حاولتي نفرسو زولو زي صحافه مصحف نقاصلو زولو تقراوا يا نيرو تبهيلو زخونه يكون سب ماسرجا خيركب زخونه يكون سب
ملكت كيركب وعالم تزاروا إنزي دانيال كبرت كم زاروا تفضوا أهمسهم ويعني مردة اللي منشل ما تفاتوا كانوا مثلا أستراليا تازمينيا متبال دسيت عليك بدو أستراليا متجي تازمينيا قصاوج عند سو سيكر أطفتوا جوال عند سو نيل زر ترفوين برو عند سو بمرنا أطفوج هن ما بمات فات بتجانو ويعني النت ميبالون بشتا ميكذب في تندار قط كصوصت نجاروج سنات أفوا بتجانو عند بأكل داينور ሁለት እንዳስተሳሰብ ወያኔነት የሚባል አስተሳሰብ መኖር የለበትም እንዳስተሳሰብ ራሱ ሰዎች ወያኔ ሲሉ በስማ መባል አለበት ማንም ሰው በጭራሽ ለልጆቻችን መንገር ያለብን እሱን ነው እንጂ ይሄን ያደረጉት በዚህ ምክንያት ነው አይደለም ብለን ያልነብን ወያኔ የሚባል ኢትዮጵያን በጣም አሰቃቂ ሁኔታ የተጣባ በሽታ ስላለ ስሙን እንኳን ሲጠሩ በስማም ብለው ራቁት ስሙ የተጠራበት ቦታ አትድረሱ ስለሱ የተጻፈ መጽሐፍ አታነቡ ስለሱ የተሳለው አትዩ ፎቶውን አትዩ በጭራሽ ይጋባባችኋል ሳታውቁት በሽታው ይሰርጻችኋል ስለዚህ ራቁት ሶስተኛው ከታሪክ በምን መልኩ የዚህ ታሪክ ቀጥሎ በታሪክ በኢትዮጵያ ታሪክ ውስጥ ቦታ ያያዘ መሄድ የለበትም በቂው ነው በቃው ከዚህ በኋላ ታሪክ ሊኖረው አይገባም ደብረዘን ተሓዙ ኃይልን ኣብ ክልቲኦም ዘሎ ኮይናት ትግራይ ደመገር ከም ዘቀጽላል ረእዩ ከመይም ጨካናት ምዃኑ ኮምፕሮማይዝ ይገብሩ እዚ ስነ ፍጥረታዊ እዩ ስለዚ ለማዓንቲ መጽኡ ኮነን ዓዲ ዝርብሽ ነይሩ እዩ ኢንሽናላይዝ ተገይሩ እዩ ነዚ ዘሳሲዩ ልህቃን ፈጢሩ እዩ ነዚ ዘሳሲዩ ሚዲያታት ፈጢሩ ነዚ ዘሳሲዩ ጋዜጠኛታት ፈጢሩ ነዚ ዘደናግሩ ናይ ስለላ ማሕወራት ፈጢሩ ስምና ጸለመካ ዝውዕል ማለት ነው ዝፈጥሮ ማሕወራት ማለት ነዚ ዘሳሲዩ ነዚ ዝድጉሙ ነጋዶ ፈጢሩ እስኪ ሓስብ ሕወሓት ኣብ ዓመት ክንደይ ግዜ ኣኸባ ይገብር ኣኸባ ማለት ዝትሪኦም ኣለካ ኣዳራሻት ጥራሕ ከሆነ ናይ ካድራ ኣኸባ ዓመት ክንደይ ቢልዮናት ቅርሺ ይውፅእ ይመስለካ سافتين فاينانس يقولوا تجديدهم ترى تكون فوتيهم سالسين عشرة شهر زي ما قلنا كنا قروا إلهم إنشنا لا يستجيرون هذي إزي سلزة يواسة تغليلون غزي نعي نعخان نخلي تقرأ نوع ولا إلى تف تونا تقل حنو بس نزود حنو يلا نزم ساعة على مزي كل كتف حنتي دقاقي من لنا سالسين تها أنتو ذو الخياطة سالسيت ممارس البال سالسيت ممارس البال لما حدا ممارس الأسمرة خيرو حدا ممارس الأدشوا خيرو سيد سالسيت ممارس أما قرضوا لما لا تلاقي قطر يخوننا من يوم قدمه من يوم خلايا ونا قصدين سرد أوبشن ويسرد ويل بحلال وين المزلنا أسو تاي مالتي أكل التوال تازل لهم سبات نما آخر حساب مصمون عدهم تمولو سكفنا ترى بزان فتحين بتأمن جاس الحاسقة ويتأمن لهم معسل عجبك زلالة مكسر حكامات يكونني بتأمن جاس جوا على مرسرعات كوتب بوتات يوم تقولتهم فرضات ماتر مسائلات زحازون يكلرات زحازو كي تعرف مالك ناي عدي ببليون سل أكلنا يكون مزين كساس عمته بجيس دولار زمرهم عدكات كي تعرف مالك ما تجرش هذا مسوازي ما تاريخ كم كامل زقول صورو زنورهم ريسورس زوسو دقهم عيورسون عيرفون يعني حقت حتى تنتعسعيو كساع زي أب زي نور اللو زي فلطوه نابد دقهم يحالفون ستوسن عدمتها لكا صنح دري لكا ريسورس فتيرها مزنا وش تعدخا بوليتيكا بتدور الدردر يوكسن حكا خير هذه سلسلة بهراو قوائلا نقر ناتانا حتى خاص كم يجيرو لول نقر بهراو قوائلا نقر بهراو قوائل نحن هنا نقول خالد بوليتيكا خالد سمكوي كل يوم زجاجة ولا نحن كمثال سوينا بهراو قوائل مالت كلهم بوليتيكا حيلتات كوداف كوندا توصيهم بآخر داني والدراشات يمو حاوراوين يسجل سرعات يدخل ما يسجل سرعات عليه مناط من تعينا نزلا منجستي اللي يبتقرأي حزب منجست سلزي له لما جم من راس راح تخلى منجستي هتقبر تخلى منجستي قلب بخلتنا قال يقبر هذا حزب زمر صايز يقبر كلا بناي ليه قال دردري يقبر
ناي مرتا خنقبر المرتا نقبرنا عدل يمنا الحزب منقست تقني للنا مرتا ناي ليك عن منقست ناي ليك عن دردر حبراوي نايتم بوليتيكا حاجات درز تتكلم منقست እሱ ናፍት ዝምረጽ መንግስት ከሳግረና አሳይመንት ሆኖ ወይና حوراو سمع استغورو لما አሳይመንት ይዋል ናይ ተሐታትነት ናይ ቅርታ እና ብዙሓት ነገር ኩዋን ሆሊያው አው ክሮዮ ይቅርታ ልባሃል ዲዮም ሕግን ሕተቱ ዲዮም ምናምን ልደራደር ዲዮም ኢኮኖሚ ብሽ ዲዮም ማዕት ነገር ግበሩ ያፍት ፕሮሰስ እዚ ፖለቲካ ተጋሩ ናብ ትግራይ ይምልስ ፖለቲካ ተጋሩ ካብ ተጋሩ ወጥቶ ስለዘለሐ ፖለቲካ ተጋሩ ናብ ትግራይ ተምልሶልካ በመጀመሪያ መንግስት ብምትኻልዩ ጠበንጃ ሒዝካ መንግስት ይልካ ስለል ጭራሽ ሓንስካ መንግስት ክትኸውን ኣይትኽእልን መንግስት ይቆም እዚ ካባና ላዕሊ ባዕሎም አጽቢቆም ይፈልጡ መንግስት ምዃኖም ስለዚህ አምኑ ዝገብርዎ ለለው ጭርሖ እሞና ይፈርልካ ይሐከረ በደታትስ በቦታትስ በአኸባስ በምሁርስ ሁሉ ጭርሖ እሞና መንግስት ኢና እዩ አይሆንኩም ክትኾኑ ይትኩ ነበር አብቂ ሕግስ ተሓሱ ተአኪኩም ስለሆነ ሸይ ወረቀት ተጻሐፉ ሕግ መንግስት ክትኾኑ አይትኩ ከም ይኾነ መንግስት በሪ መንግስት ስለዚህ ሆነ መንግስት ስለዚህ ይግበር ተከላ መንግስት ንግበር በመንታይ በብሔራዊ ጉባኤ ገርና ምን የተሐወረ ሁሉና ናይ ሓወራው ስምምዕነት ታይ በመጋር ሰብጠበኛ ላው ካምፕኩም በመታው ሰብጠበኛ ካምፕኩም ታትልበቁ ሓደ ጠበኛ ለሓዘ ለፖለቲካ ሓይሊ ልዕጅብ እንተ ኮይኑ ድሌትካ ዓይነትኩም ሽፍታ ይኸፍትኩም ትኽእል መንግስት ሆነ ይኽእል መንግስት ሆነ ይኽእል ለፖለቲካ ሓይሊ ዝዕጅብ ዕጡቕ መንግስት ሆነ ይኽእል ዓማጽ ስለዚህ ኣብ ካምፓኒ አቶ ፖለቲካ ሓይልታት ከፍሎም ፖለቲካል አጀንዳ አለን ለልዕጡቕ ኮይኑ ዕጥቆ ፈትሑ ይምጻ ናባ ናፍታ ደራሽ ጸጥታ ይሓሉ ዞም ፖለቲካ ሓይልታት ጉዳዮን ክሻፉ ፖለቲካ ስትራክቸር ክሻፉ ናይ ተዓድ ጸጥታ ክሕሉ ነው እሱ እዩ ሪስፖንሲቢሊቲ ማለት እሱ እዩ ሓላፍነት ማለት መንግስት ምስተኸልና አፍቲ ተኸላ መንግስት ክርኡ ይልግቦም ጉዳይ ትግራይ በሙሉ ሓበራዊ ይርኡ ተም ዝባሃለሎ ወረቀትስ ብቲስ ጭርሾም ባንዳ ከሓዲ ጠላም ሳንስ ብልዎም ነገር ከፍልና መንዩ ታይገይሩሉ ነገር ይርአ ታይንጎሮ ሓቢር ታይውሰድ ኣብዚ ለብዙሕ ሰባት ለሰክፎም አፈጻጸሙ ይከብድ እዩ አንዶ ሸዊቱን ተልዕሎ መኮርኻ ማለት እዩ ምክንያቱ ኣብ ኻሊ ሃገራዊ መዋቅር ስለዘለና ናይ ኢትዮጵያ ስትራክቸርስ ይፈቅድ ዶ ብልጽግና ምክንያቱ ሓዲዩ ናይ ዲሞክራሲ መሸጋገር መንግስት ዝኾነስ تعد ديمقراطية كون ليه العدي لبين أدخل الجاف لله كل ديمقراطية كون ليك فكر يقول هم يو تستراكتر نايت عدي ستيك تجوري ستيكي هذا جوري كل كعام منادو أو في تحيل سكوت أجارني هنا يقولوا حكر بسرون كافت عد بسرعة شاطئ وزا ستيكي هذا جوري خلي من مرة تقول سلزيو باركس تخطط تلتنا لهم عادات الحرنا بيجي تاس ديات المسنيرو ثم تشكون لا تسفان قبل سقاط أنا جانا بلغم سنة أنا تخونهم